نكمل ويا الكيميكال ديجريديشن اوف بنسلين. هنا نشوف شنو العوامل اللي راح تأثر على الستيبيليتي اوف بنسلين، وشنو اللي ممكن يؤدي الى فقدان الفعالية المضادة للبكتيريا بالنسبة للبنسلين كومباوند. يعني هذه الستراكشر للبنسلينات شنو ممكن تتأثر؟ ستراكشر او الكيميكال ستراكشر بالنسبة للبنسلينات شنو ممكن تتأثر؟ عندي مجموعة من الشغلات اللي ممكن تأثر على structure of penicillin and causes the deterioration of penicillin، وخاصة عن البيتا لاكتم رينج. هذه الحلقة الصغيرة، هذه الحلقة الرباعية ممكن تتأثر بمجموعة من العوامل. يعني مثلا بالأسيد، ممكن تتأثر بالبيس يأثر على الفعالية مالتها، وكذلك ممكن تتأثر بالأوكسيدايزنج ايجنت، بالتمبريتشر، تتأثر بإنزيمات معينة. هذه كلها راح تأثر لي على فعالية الانتيبيوتيك. لأن احنا قلنا الفارماكوفور المهم والجزء الأساسي بالبنسلينات هو البيتا لاكتم. هاي الحلقة الرباعية الصغيرة لازم أحافظ على الانتجريتي لهذه الحلقة، لازم أحافظ عليها ما يصير بيها ديستروينج، لأن إذا صار بيها أي ديستروينج معناها المركب صار inactive، بعد ما يشتغل as antibacterial agent. لازم أحافظ عليها بpH معينة. هسه راح ندرس أول تأثير اللي هو تأثير البيزك كونديشنز أون بنسلين. هنا البنسلينات أو مركبات البنسلينات شلون يعني تتأثر بالبيز. طبعا أصلا بالمحاضرة السينثيسيس أو الكيميكال سينثيسيس أوف بنسلين هذا قبل الديجريديشن، هذا أيضا شبكة الكيمياء. هسه أنا ما أريده لأنه حتى اللحد بالمحاضرات وياكم راح نركز فقط على المواضيع المهمة. فالسينثيسيس أوف بنسلين بكل تفاصيله اللي موجودة بالمحاضرة PDF هذا تلغيه، ما أريده، ما مطلوب من عندكم. والله لسه الصوت شلون؟ اريد واحد منكم يجاوبني. راح افتح الQ&A، اريد واحد يجاوبني. لسه الصوت شلون صار؟ باقر. اي باقر. نعم تمام دكتورة الصوت. هسه الصوت تمام؟ اوكي يلا نرجع نكمل. شكرا جزيلا. نكمل. على الستيبيليتي اوف بنسلين هو البيزك كونديشن. ايش نقصد بالبيزك كونديشن؟ يعني لما عندي مادة قاعدية، المادة القاعدية طبعا اكو جروبات معينة هي اللي اعتبرها هذه يعني مادة قاعدية. مثلا الOH هذا يعتبر بيزك كونديشن. مثلا اذا كان عندنا الامين NH2 هذا ايضا يعتبر بيزك كونديشن. هذه المواد تعتبر شنو هاي؟ تعتبر هذه النيوكليوفايل. من أقول النيوكليوفايل يعني عندها أنشر بيرز أوف إلكترون ممكن تهاجم الكتروفايل اللي هي المجموعة اللي عندها نقص بالإلكترونات. من أقول النيوكليوفايل يعني هنا هذه المجموعة، يعني هنا مثلا هذا عندي الOH، هذا الOH اللي هي أول شيء عندنا مثل ما قلنا الOH يحتوي على أنشر بيرز أوف إلكترون، لذلك هذا يعتبر كالنيوكليوفايل. بالنسبة إلى الجروب الثاني اللي هي مثلا عندك NH2 هذا هنا أيضا تعتبر كبيس لأنه تحتوي على أنشر بيرز أوف إلكترونز، وأيضا هنا هذه تعتبر كالنيوكليوفايل. هذه هنا الأنشر بيرز أوف إلكترونز هي اللي تعتبر كالنيوكليوفايل. هسه أمامكم إحنا إيش عندنا بهذا السكين؟ عندي الOH. هذه الOH طبعا هي مو فقط الOH لوحدها، لا يعني معناها الOH موجودة بمركب معين. هذا المركب راح يهاجم البنسلينات اللي تحتوي على البيتا لاكتم رينج، وراح شو يسوي لي؟ راح يكسر لي البيتا لاكتم. نشوف الميكانيزم هنا. هاي الOH لما تيجي وتهاجم ايش راح يصير؟ الOH هنا راح تيجي إما تضرب، انتبه، راح تيجي تضرب
الكتروفايل اللي هي المجموعة اللي عندها نقص بالالكترونات. بما انه هذا الاو اتش عنده شحنة سالبة، هاي الشحنة السالبة راح تهاجم المجموعة اللي عندها شحنة موجبة. ايش نتوقع من المكان اللي موجود بالبنسلينات، بالستراكشر مال البنسلين اللي يكون ب partially positive charge؟ هو هذا هو طلاب. هنا هذه الكربون هي راح تكون اسميها الالكتروفايل، يعني عندها نقص في الالكترونات. ليش؟ لانه اكو صفحة امين، هذا الامين يسحب اوكي من الصفحة الاخرى، اكو عندي اكسجين، هذا ايضا هنا يسحب، فهذه دائما يكون عندها نقص. فمن تجي الاو اتش اما تضرب راح تضرب لي الالكتروفايل اللي هو هذا. زين شو راح يسوي لي؟ راح يكسر البيتا لاكتم، هاي الحلقة الرباعية منها راح تنكسر. شوف راح يتحول من بنسلين، هذا البنسلين راح يتحول الى البنسلوت اسيد. البنسلوت اسيد هذا منين جايني؟ جايني من الكليفيج. لاحظ هنا، لاحظ هذا الفراغ اللي صار، هذا الفراغ هذا اللي اشرته، هذا الفراغ هذا هو موقع الكسر اللي صار بداخل البيتا لاكتم رينج. يعني هنا كسرت الحلقة الرباعية بين النيتروجين وبين الكربونيل، يعني كسرت الامايد جروب. معناه هنا احنا قبل شويه قلنا البيتا لاكتم رينج very important for antibacterial activity، تعتبر كفارماكوفور اساسي هنا بالمركب. من الكسرة تحول الى غير مركب اللي هو البنسلويك اسيد، معناها هنا فقط الانتيبكتيريال اكتيفيتي. البنسلويك اسيد has no antibacterial activity. بوجود الاسيد هذا البنسلويك اسيد، يعني هنا هاي نلاحظ هاي بوجود البروتون ايضا راح يفقد هاي مجموعة الكربوكسيل، هاي من هنا كلها راح يصير دي كاربوكسيليشن. نلاحظ راح يتحول من البنسلويك اسيد الى الفينيلويك اسيد، هذا هو الفينيلويك اسيد. الفينيلويك اسيد فرق عن البنسلويك اسيد اللي قبله انه دي كاربوكسيليشن الخالص. اثنيناتهم سواء كان البنسلويك اسيد او الفينيلويك اسيد اثنيناتهم هما ineffective as antibacterial agents. ليش؟ لانه هنا فقدنا البيتا لاكتم، هنا بعد ما عندنا بيتا لاكتم انكسرت، ومن انكسرت راح يفقد كل الانتيبكتيريال اكتيفيتي. من هذا البرنسبل، من البرنسبل اوف بيزك ستاك، هنا اريد اروح الى سايد افكت مهم اللي حكينا عليه بدايه المحاضره، اللي هو الانافيلاكتيك رياكشن او البنسلين الرجي. هنا البنسلين الرجي شلون راح يصير عندنا؟ ولا احنا باجسام الكائنات الحيه، اجسامنا ايش عندنا بروتينات. البروتينات يعني معظم الريسبتورات، معظم التارجت، معظم الانزيمات اللي موجوده بالهيومن بودي كومبارتمنت تحتوي على البروتينات. البروتينات محتاجة البنائية منه امينو اسيد. دارسين تفاصيل الامينو اسيد بالبايوكيمستري. الامينو اسيد ايش يحتوي على امينو جروب، من اسم الامينو اسيد يحتوي على الامينو جروب. يعني هنا الامينو جروب يعني تحتوي على ال NH2. احنا قبل شوية ايش قلنا ال NH2 تعتبر نوع من انواع النيوكليوفايل اللي ايضا ممكن انه تعتبر كبيس وتقدر تهاجم، ايضا تقدر تهاجم. حالها حال الهيدروكسيل اللي قبل شوية هاجمت وكسرت لي بيتا لاكتم. هنا هذه الامينو جروب اللي موجودة بالبروتينات او اللي موجودة بالامينو اسيد اللي موجودة باجسامنا ايضا تقدر تهاجم. زين هذه هنا ايضا تقدر تهاجم الالكتروفايل اللي موجودة بالبنسلين. زين هذه نفس الجروب او نفس الكربون اللي قبل شوية منها هاجمتها الهيدروكسيد. هنا راح يجيني الامين اللي موجود بالبروتين ويهاجمها، نفس الحالة راح يكسر لي اياها ويحولها الى ان اكتيف كومباوند. لكن الناتج شنو؟ الناتج هنا يختلف. يعني شوف هنا لما كان عندك او اتش جروب شنو الناتج؟ بنسلويك اسيد، لانه هنا صارت سي دبل او اتش. من جايه سي دبل او اتش؟ السي او هي اصلا من المركب الاصلي من البنسلين، والاو اتش هي منها جايتني من البيزك كومباوند. اذا عندي امينو جروب ايش راح يصير؟ راح يصير الناتج هو نفسه بدال السي دبل او اتش. شوف ايش راح يصير عندنا؟ راح يصير عندنا السي او هاي هي اللي موجودة بالمركب مالتنا اللي موجودة بالبنسلين. ايش راح تشلب بيها؟ راح تشلب بيها الامين.
يعني NH2. ال NH2 هنا لما صارت عندي يعني لما صار عندي هذه المجموعة معناها شو تحول المركب؟ تحول المركب إلى أمايد. يعني بدل هاي الكربوكسيل فقط هاي الكربوكسيل شيل إياها من المركب راح يصير هنا هاي الأمايد. الأمايد هي اللي ترسب بالمركب الجديد. بغض النظر عن نوع المركب شنو اللي راح يطلع، طبعا هنا هذا راح يعتمد هذا نوع الامينو اسيد اللي يهاجم، يعني الامينو جروب اللي موجوده بالامينو اسيد بالبروتين المعين اللي يهاجم. معناها هنا ايش صار عندنا؟ صار عندنا يعني البروتين راح يختلف بالستراكشر مالته، راح يصير عندي العفو هنا البنسلين مولكيول راح تتصل او راح تتحد مع نوع من انواع البروتين او جزء من اجزاء البروتين. ايش راح يطلع عندي؟ راح يطلع عندي ستراكشر راح اسميه البنسلين بروتين. هذا الستراكشر الجديد اللي راح يطلع عندنا هذا راح اسميه البنسلين بروتين. هاي جدا مهمه. هذا البنسلين بروتين من اسالك عنه تقول لي هذا البروتين جايني من الرياكشن اوف نيوكليوفايل جروب فور اكزامبل امينو جروب. لاحظ النيوكليوفايل الامينو جروب بالضبط مثل ما رسمت لك اياها قبل شويه. هاي الامينو جروب وين موجوده؟ اللي موجوده بالسبيسيفيك بودي بروتين. زين اما راح تهاجم مثل ما رسمناها هسه هنا، راح تهاجم الكربون اوف كربونيل اوف بيتا لاكتامين، وبالتالي راح يؤدي الى كسر البيتا لاكتامين، والبروتين راح يعني يتصل مع جزء من اجزاء البنسلين، وبالتالي راح يتحول الى الاسيد بروتين. هذا هو البنسلين بروتين. هسه عرفنا منين جاي وشنو مصدره. هذا البنسلين بروتين معناه هو يعني فورين بروتين غريب صار موجود بالجسم، هو هذا اللي راح يسبب لك الالرجي. هذا هو اللي راح يسبب الالرجي. معنى هذا انه شنو الالرجي؟ احنا نعرف انه مو كل البيشنت او مو كل يعني الهيومنز عندهم بنسلين الرجي. هذا يتبع جينات معينه، يعني اكو قابليه لاجسام معينه تكون هنا بروتيناتها هاي نيوكليوفايل بحيث تقدر تهاجم البنسلين وتعطيني هذا الابنورمال بروتين. اكو اجسام لا ما يصير بها هذا التفاعل، يعني بروتيناتها ما ممكن انه تهاجم البنسلين اللي دخل للجسم وتكسر البيتا لاكتامين وتعطيني هذا الابنورمال بروتين اللي هو بنسلين بروتين. بالتالي ما حيظهر يعني البنسلين الرجي. احنا بالبداية يعني انا ذكرت لك انه البيزك سبستانسز ممكن يكون على شكل مركبات تحتوي على الاو اتش مثل الكحول. هاي شرحناها ورسمنا المركب الناتج من تفاعل الكحول ويا البنسلين راح تكون هنا استر. لاحظ العفو اسيد راح تكون هنا هذه البنسلين اسيد. اذا كان عندي امين راح تتحول الى امايد، المركب الناتج يصير امايد مثل ما هو في حاله البنسلين البروتين. كذلك اذا كان ممكن يكون على شكل هيدروكسيد امين، ممكن يكون على شكل هيدروكسيد امين، فالناتج هنا راح يصير هيدروكساميك اسيد وهكذا. اذا هنا يعتمد على نوع النيوكليوفايل اللي يهاجم، فراح يطلع عندي الناتج او المركب الناتج من تفاعل هذا البيزك سبستانسز والبنسلين هو اللي اما يكون على شكل امايد او يكون على شكل اسيد او يكون على شكل استر. هذا ما يسمى البيزك ديجريديشن او شلون البيز يأثر على البنسلين. نشرح الاسيدك ستيبس وبعدها نفتح الاسئله اذا عندكم اسئله. بالنسبه الاسيد ايضا هنا الاسيد كونديشن ايضا تاثر على البنسلينات. معنى هذا انه البيز والاسيد اثنيناتهم هنا يكون البنسلينات مركبات البنسلين تكون انستيبل بالاسيدك وانستيبل بالبيزك ميديا، لذلك بعدين راح نقول لازم احدد بي اتش معينه. هذه البي اتش هي اللي تحافظ لي على الستيبلتي اوف بنسلين، لان لا الاسيديتي العاليه ولا البيزك العاليه راح تكون ملائمه بالنسبه للبنسلين في الستراكشر. احنا شويه نسمح عليه شنو تاثير الاسيد بالنسبه للبنسلينات. الاسيد معناها عنده اتش مثل ما تلاحظ هنا عندك بالمعادله، عندنا الاسيد معناها عنده
البروتون او عنده الاتش. هذا الاتش من يجي للبنسلين كومباوند ايش راح يسوي لي؟ راح يسوي لي بروتونيشن للامين جروب that is present in the beta lactam. هذا هنا راح يسوي لي بروتونيشن لهذه الامين. يجي الاسيد راح يرتبط مع هذه الامين. ايش راح يصير بيها؟ راح يصير بيها هذه الامين partially positive. العفو راح تكون بيها positive charge. هاي راح تتحول الى امين مشحونة. راح تصير بيها شحنة موجبة هنا. من صارت بيها شحنة موجبة معناها عندها نقص بالالكترونات. تحاول تعوض الالكترونات من ذرة الكربون اللي بصفها. راح تاخذ منها. بالتالي لانه هذه الكربون الثانية اللي هي الكربون اوف كربونيل جروب هاي راح اسميها. راح يصير عندها نقص الكتروني. هنا راح يصير عندي انترا موليكولار اتاك. انترا موليكولار اتاك. من اللي راح يهاجم؟ انتبه. اللي راح يهاجم هذه الاكسجين. الاكسجين اوف كربونيل جروب اوف اسيل امينو سايد تشين. اريدك تفهمها مو تحفظها. من هو هذا السايد تشين؟ احنا مو قلنا هذه السلسله اللي تكون الجانبيه؟ هذا هو الاسيل امينو سايد تشين. هذا الاسيل امينو سايد تشين. الاكسجين اوف كربونيل جروب اوف اسيل امينو سايد تشين. ليش؟ حتى اميزها عن الاكسجين اوف كربونيل جروب اللي موجوده داخل البيتا لاكتام رينج. عندك هنا اثنين كربونيل واحده موجوده داخل البيتا لاكتام رينج والكربونيل الثانيه اللي هي موجوده بالاسيل امينو سايد تشين. الاكسجين اوف ذا كربونيل اوف اسيل امينو سايد تشين هذه هنا الالكترونات بالنسبة إلها. الالكترونات هنا هاي تحتوي على انشر بيرز اوف الكترونز. الكتروناتها هذه راح تهاجم ذرة الكربون للبيتا لاكتام رينج. ذرة الكربون للكربونيل جروب اللي موجودة داخل البيتا لاكتام رينج. من تهاجمها هنا انتبه نوع الاتاك هو انترا موليكولار نيوكليوفيليك اتاك. انترا موليكولار يعني هنا يصير اكو هجوم بداخل نفس الجزيئة او داخل نفس المركب. بسبب شنو؟ بسبب البروتونيشن اللي صار. يعني هنا هذا البروتونيشن الاسيد سوالي بروتونيشن. الاسيد كل شيء ما سوى، الاسيد ما يكسر، مجرد انه يسوي بروتونيشن للامين ما يبدا على اكثر. فلما يسوي بروتونيشن راح ياثر على الفيزيكال كيميكال بروبرتيز بالنسبه للمركب، وبالتالي راح يصير عندي الاتاك من السايد تشين او من الاكسجين اوف اسيل امينو سايد تشين باتجاه الكربون اوف كربونيل جروب اوف بيتا لاكتام رينج، راح يؤدي الى حدوث كسر في الحلقه. من يسوي لي كسر في داخل هذه الحلقه راح ينتج المركب اللي هو موجود امامكم. طبعا هنا سلسله من الري ارينجمنت زين من يكسر هذه الحلقه اللي هي البيتا لاكتام رينج. هذه هنا انكسرت. هنا راح يأثر على الستيبلتي اوف الثيازول رينج. شوف هنا العمليه معقده اكثر من ما في حاله البيت. هناك البيت كان يكسر البيتا لاكتام وخلاص. زين هنا لا، من كثرة البيتا لاكتام راح يأثر على الاكتيفيتي. ليش؟ لأن هنا هو بالأصل كان مؤثر على النيتروجين اللي تربط أو اللي تعتبر الجسر بين الثيازول وبين أو الثيازولين رينج وبين البيتا لاكتام رينج. هنا كسر البيتا لاكتام رينج يأثر على الستيبلتي اوف الثيازولين رينج، ولاحظ بالبنسيلانيك اسيد. البنسيلانيك اسيد هنا الثيازولين رينج انفتحت. هذا هو الجزء اللي جاي من الثيازولين رينج. هنا هذه الثيازولين رينج انفتحت. اوكي، هذه الرينج اللي تكونت هنا هذه رينج جديدة اللي هي الأوكزازولون. هذه الرينج اللي هي الأوكزازولون. طبعا الميكانيزم انا ما راح اتطرق للميكانيزم ولا مطلوبه من عندك، فقط اريدك تعرف انه الاسيد راح يسوي لك بروتونيشن بالامين او بيتا لاكتام. زين، فهذا راح يؤدي الى حدوث امبالانس داخل المركب، راح يسوي لك انتراموليكولار اتاك من خلال الاكسجين اوف اسيل امينو سايد تشين toward the carbon of beta lactam ring
بالتالي راح يصير عندك كسر بالبيتا لاكتم وبالدايازوليوم رينج بنفس الوقت. اثنيناتهم الحلقتين راح تتكسر، راح يتكون عندك مركب يحتوي على الاوكزازولون رينج. هذه الاوكزازولون رينج راح تكون هايلي انستيبل. الاوكزازولون رينج هايلي انستيبل. هنا فقط اريدك تصلح لي هذا هنا البنسلينيك اسيد، هذه بدال الاي تصير اي، اكو خطا بالطباعه، هذه الاي تصير اي، فهنا يصير عندك البنسلينيك اسيد. هذا هو الناتج مال الاسيد هيدروليسيس، هو البنسلينيك اسيد، لان البنسلينيك اسيد ذاكرها واحد، فهنا هذا عندك البنسلينيك اسيد. الاوكزازولون رينج مثل ما قلنا هي هايلي انستيبل، لذلك بوجود الرطوبة أو بوجود ال H2O راح تتحول إلى الفينومالديك أسيد، يعني راح يصير هنا عندك كسر بالأوكزازولون رينج. هذا الفينومالديك أسيد شوف هنا نفس عدد الذرات بالضبط، لكنه راح تنكسر الأوكزازولون رينج. بعدين الفينومالديك أسيد راح يصير به كسر من المنتصف، الكسر هو راح يصير من الجهة منه، راح ينكسر المركب إلى نصين، وراح يتحول الفينومالديك اسيد الى الفينالديك اسيد بلس البنسيلامين. هذه الانترميديت طبعا هنا هذه كلها الاسيد، يعني احنا مجرد باول خطوه من انكسارنا بيتا لاكتم رينج كلها هنا سوينا دي اكتيفيشن للانتي بايوتيك. يتحول بعدين الى البنسيلامين واطلاق الفينالديك اسيد. هذا البنسيلامين هو الميجر، اعتبره الميجر ديجريديشن اوف برودكت او بنسلين، يعني هو اكثر تركيز من او اكثر ماده هي راح تجيني من الديجريديشن اوف بنسلين باي اسيد هو البنسيلامين، اللي ممكن يصير له دي كاربوكسيليشن بعدين ويتحول الى البنسيلو ألديهايد. طبعا هنا بنقول انه البنسلين انستيبل بالاسيد، يعني شلون الاسيد بيأثر على الاستيبيليتي مال البيتا لاكتم ويكسرها من خلال البروتينيشن اللي يصير في الامين. معنى هذا شنو نستنتج انه البنسلينات المفروض تكون انستيبل بالاسيدك انفايرمنت اوف الستومك، مو صح؟ البنسلينات تكون انستيبل بالاسيدك انفايرمنت لانه الاسيدك مال الستومك جدا عالي توصل الى 1، فهنا هذا راح يأثر على الستيبيليتي أو بنسلين. يعني شلون عندي مركبات من البنسلينات اللي هي مثلا عندنا الانبنسلين، الاموكسيسيلين، هاي كلها بنسلينات، شلون نعطيها اورال؟ هذا شلون نعطيها اورال؟ هاي بعدين راح نرجع نناقشها. شوف هنا بما انه هي البنسلينات صارت unstable بالاسيد وبالبيز، therefore we must control the pH of the aqueous solution. لازم احافظ على pH زين لهذه المركبات بين 6 إلى 6.8. شوف النرى pH الملائمة للمركب، يعني كلش الرينج مال pH يكون جدا محدود من 6 إلى 6.8. لازم انت تحافظ على pH للبنسلينات بهذا الرينج حتى تحافظ على الستيبيليتي مالها، لان انت شفت الميكانيزم البيت شلون يأثر على المركب على البنسلين وشلون الاسيد يأثر على البنسلين. هنا شلون احافظ طبعا على الPH؟ احافظ عليه من خلال البفر سيستم اللي هو مثلا عندنا الستريت، الفوسفيت بفرز، هاي دائما هنا نستخدمها ويا البنسلينات حتى نحافظ عليها. طبعا مو بس البفر، هنا اكو ايضا طرق ثانيه مثل ما قلنا شلون احافظ على الستيبيليتي او شلون اخلي المركب هو اصلا ستيبل. يعني هل البنسلين والامبنسلين والاموكسيسيلين احنا نخليهم ببفر ونعطيهم اورالي؟ اكيد هنا البفر بالاسيدك انفايرمنت اوف ستومك هنا ممكن انه ياثر عليه. شوف هنا هذا اعيد لك الرسم مره ثانيه شلون يصير عندك انتراموليكولار اتاك داخل نفس الجزيئات. هذا الان شير بيرز اوف الكترونز للكربونيت للاكسجين جروب اوف يعني الكربونيل اللي تكون طرفيه اللي هي الاسين امينوسايد تشين كربونيل راح تهاجم الكربون اللي موجوده داخل البيتا لاكتم رينج، وبالتالي راح تسبب لك كسرها. اول خطوه اللي تصير عندك هي البروتونيشن اوف امين باي اسيد. يعني لاحظ هنا هذه اول خطوه هي البروتونيشن. هذا هنا معناها عندي اسيد، هذا الاسيد اجى تاثيره اثر لي على
الامين اللي موجوده بالبيتا لاكتامرين، وبالتالي بعدين هو اللي يكون السبب الاساسي انه صار عندي الانتراموليكولار اتاك. هسه احنا اريد اتركز يعني شويه لوك راح اسال سؤال، هذا السؤال مهم. هنا بعد ان عرفنا شنو السبب لتاثير الاسيد، او شنو اللي يخلي البنسلين unstable في الاسيدك environment، شنو اللي يخليه unstable؟ ركز وياي، شنو اللي يخلي البنسلين unstable في الاسيدك environment؟ هو تأثير الاكسجين للكربونيل سايد تشين. زين، هو تأثير هذه الاكسجين، هاي شوف الانشار كيرف اوف الكترونز اللي موجوده بيها، هذه بيدك هذه. زين، فاحنا معنى هذا انه راح اصنع مركبات راح تكون اسيد ستيبل من خلال شنو؟ من خلال انه اقلل النيوكليوفيليسيتي اوف ذس كربونيل اوكسجين. هاي هنا حتى اصنع مركب بنسلين يكون اسيد ستيبل، حتى تكون ما عنده قابليه هجوم، ما يقدر يهاجم هاي ذرة الكربون. هذه الخطوة اللي هي خطوة الهجوم على هذه الكربون ألغيها. هذا السهم الأحمر أريد ألغيه. شلون ألغيه؟ لما أقلل النيوكليوفيليسيتي لهذه الأكسجين. واضح؟ أقلل النيوكليوفيليسيتي لهذه الأكسجين. هسه بعدين راح نشوف شلون تفاصيل شلون أقلل النيوكليوفيليسيتي. أقلل النيوكليوفيليسيتي طبعا هنا كل انواع البنسلينات اكثرها يعني تحتوي على الكربون اللي هي الالفا كربون. شوف دائما احنا قلنا اللي بصف الفانكشنال جروب مباشرة راح اسميها الالفا، هذه هي الالفا كربون. شوف عندك الفا موجودة داخل البيتا لاكتام، وعندك الفا كربون اللي موجودة بالاسيل امينو سايد تشين اللي هي خارج الحلقات، هذه هي الالفا كربون. هنا اذا ضفت جروب كيميائي يسحب لي الالكترونات من الاكسجين، اضيف شنو؟ راح اضيف جروب this oxygen، هنا راح اضيفه بهذه الكربون، راح اضيف جروب بهذه الكربون. شو يسوي هذا الجروب؟ يسحب الالكترونات، يعني معناها شنو؟ معناها الكترون والجرين جروب مجموعة ساحبة للالكترونات، الكترون والجرين جروب مجموعة ساحبة للالكترونات، راح تسحب الالكترونات من ذرة الأكسجين، يعني من ذرات الكربون اللي بصفها أو الأكسجين اللي بصفها، بالتالي تصير ضعيفة. هذه المجموعة الهدف إنه أضعفها حتى بعد نتهاجم، أو هذه الأكسجين على وجه الخصوص أريد ألغي قابليتها على الهجوم. شو راح أضيف؟ راح أضيف الإلكترون والجرين جروب this oxygen. من هي الإلكترون والجرين جروب؟ عندي مجموعة من الجروبات. أولا مثلا الأمين NH2، NH2 هذه تعتبر الكترون والجرين جروب، هاي تكون الالكترون والجرين الايزوليتي إلها جدا عالية، فمن نخلي ال NH2 this oxygen زين راح تسحب لي الالكترونات من الاكسجين، وبالتالي شنو؟ بالتالي بعد هذا المركب راح يكون ستيبل، يعني حتى بالاسيدك انفايرمنت، يعني حتى لو اجاني الاسيد وسوى لي البروتونيشن يعني انطاني هاي الخطوة الأولى، ما راح تصير الخطوة الثانية اللي هي الانتراموليكولار اتاك. يعني المهم عندي الانتراموليكولار اتاك، لانه اذا صارت راح تكسر لي الحلقة، لكن البروتونيشن لوحده ما يكسر الحلقة. طلع البروتونيشن لوحده ما يكسر الحلقة، فقط اذا صار عندي الانتراموليكولار اتاك. اذا ضفنا الالكترون والجرين جروب الفا كربون اتوم اوف اسيل امينو سايد تشين راح امنع الانتراموليكولار اتاك، لانه الالكترونات راح تكون مسحوبة. من عندي الجروب الثانية؟ الجروب الثاني على سبيل المثال عندي الكلور. زين، الكلور اللي هو احد انواع الهالوجينات، كذلك عندنا البروم. كل انواع الهالوجينات هو ممكن اعتبرها شو اسمه يعني الكترون والجرين جروب، وبالتالي ممكن انه تسحب الالكترونات من الاكسجين اسيل امينو سايد تشين، وراح تضعف قابليتها على الهجوم. نلاحظ تساعدنا هذه المركبين اللي هو استراكشر مال الامبيسيلين واستراكشر للامورفيسيلين. نلاحظ هنا استراكشر للامبيسيلين ايش عنده؟ انتبه علي، البيزك كيميكال ستراكشر هو ثابت،
البيزك كيميكال ستراكشر. شوف هذه هي ثيازولين رينج او ثيازول بلس بالبيتا لاكتام رينج. هذه الاسيل امينو سايد تشين ثابته. شوف الالفا كربون اتم، هذه هي الالفا كربون اتم. شو مشلبه بيها؟ خلينا بيها الام اتش 2، خلينا بيها الامينو جروب. من خلينا الامينو